الو، قهوة 60، قهوة ومكان ما ينشبع منه. المكان وديكوراته يرجعك لأيام الستينات. في أجمل من كذي إطلالة؟ المكان بصراحة يحيرك، ما تدري تتريق، تتغدى، تتعشى، أو تيجي تسهر سهرة حلوة على أنغام العود. هذه مو سفرة، هذه سيمفونية كاملة. حمص بصنوبر وحمص بالزعتر، أوه أوه أوه، فتوش مع حلوم، شنو هذا؟ فتة اللحمة، كفتة الكرز، وهالمعانق مع دبس الرمان. شنو هالأجواء واللقمة الطيبة؟ مو معقولين! قهوة 60 أبدعتوا. الله، مار عليكم صحن مشاوي بهالمنظر؟ والقهوة في نص الجميزة وجاية على طابقين، الخامس وعلى السطح، والقصة ترى مطولة. وهذه كنافة قهوة 60، شوفوا هالكنافة ومنظرها. وهذا معمول بالجبنة يسوونه مخصوص هني. ونختمها باستكانة الشاي. سلام، منظر وأكل وخدمة وإطلالات جميلة، شنو هذا؟